المجلس الجماعي ونظام اجتماعات المجلس ومدونته. يشرفني أن أفتح أشغال الجلسة الثانية من دورة أكتوبر العادية المنعقدة بتاريخ 21/10/2015 بمقر دار البلدية النقطة المدرجة بجدول أعمالها في إطار جلستها الثانية، وهي على النحو التالي: النقطة الثانية التصويت على مشروع الميزانية لسنة 2016. والسلام عليكم. المشروع يعني كاين يعني الاعتمادات في 2013، كاين الاعتمادات 2014 والاعتمادات 2015 ما تحقق الى غايه 2000 الى 30/9/2015 المعدل ديال المداخيل، وعلى ضوءها درنا الاعتمادات ديال اللي خصها تكون في 2016. فالفصل الاول ديال تصديق الامضاء كاين 75,000 درهم، ديال الحاله المدنيه 14,000 درهم، ديال منتوج بيع اثاث وادوات ومواد استغني عنها، هذا فصل جديد يعني اعتمدوا المكسب باش يكون في الميزانيه 2016. المفروض على شغل الاملاك العامه مؤقتا لاغراض تجاريه او صناعيه 50,000 درهم. الرسم المفروض على شغل الاملاك العامه مؤقتا بمنقولات وعقارات ترتبط بممارسه اعمال تجاريه او صناعيه 55,000 درهم. الرسم المفروض على مداخيل وكراء اسواق السمك 750,000 درهم، يعني ديال الحوت، مداخيل ديال الحوت. 16 المداخيل ديالها خصها تدخل، لان هذا هو المشكل اللي كان مطروح من قبل، هو انه الميزانيات اللي كانت ترصد خلال سنه معينه ما كانش كتدخل كما يجب، وممكن غادي نلاحظوها في مجموعه من الفصول اللي كاينه اللي ما كانش التزام تاع ماشي تاع المجلس، ولكن تاع فوالا نتاع الناس او لا ما يرتبطوا انه ندخلوا به دوك الميزانيات، فبالتالي ما كناش كندخلوا. ما هو اساسي هذه السنه هو انه هذه الميزانيات على الاقل اللي اقترحناها خصها تدخل، يعني الا دخلات ما يكونش عندنا عجز. هذا هو الربح الكبير بالنسبه للمداخيل المقترحه لسنه 2016. كنظن بانه المداخيل كانت تم مراعاه المداخيل اللي كانت سنه 2015، وعلى ضوء هذه المداخيل اللي كانت سنه 2015 تم اقتراح الميزانيه المقترحه ل 2016 ما فيهاش تغيير كبير تقريبا، لانه المداخيل تقريبا بالنسبه لبلديه راس الماء راها قاره، ولكن تم اضافه بعض الفصول اللي من خلالها ممكن اننا نزيدوا مداخيل. لاحظتوا بانه الفصول الجديده اللي دارت اللي من خلالها ممكن غادي ندخلوا مداخيل، ما تمش وضع واحد الميزانيات اللي هي كبيره، ولكن هي ميزانيات عينيه غادي تبدا هذه السنه والسنوات المقبله. انذاك لما غادي تسهل المسطره نتاعها ولا توضع المسطره نتاع هذه الفصول هذا باش غادي ندخلوا هذه الميزانيات، انذاك غادي يكون ميزانيات ممكن غادي تضاف ارقام اخرى لهذه الميزانيه. تقريبا هذا الشيء بالنسبه للمداخله ديالي. مثلا غير خدنا وكناخذوا تصل الفرصه المتاخره، مثلا بالنسبه للاغلاق المتاخر والفتح مبكر. مثلا هنا بعض الكلمه ما معروفاش، لحدا اي واحد يجي يفتح مع 7 الصباح حتى 12 الليل، هي في الحقيقه تكون هي واحد حنا غير مسائل امنيه خصوصا مثلا خصوصا في الصيف كنجي لنا من الصدر مع 10 ومثلا في الشتاء تسد مع 8 وهي ماشي قانونيه، كان اصدار القرار من المجلس البلدي اللي يبين فيه على حساب الفصول. مثلا الوكاله تاع الناس الاول الشهور الاولى مثلا تحدد مثلا من 6 الصباح مثلا 8 الليل، اللي تجاوزها على الاقل ماشي يخلص بصح لا مزيان. مثل المقاهي مثلا اللي يخلصوا حتى 12 الليل لان خصهم يخلصوا على خاطر هاي كاينه الرسم المتعلق عن السماح باغلاق بعض المحلات. اذا هذا كاين وكاين الجوينوي ما كانش اذا هذا الحكومات تاعنا بالمساله الامنيه مثلا في الدوريات بالنسبه للدار لا المقاهي اللي يكونوا فاتحين 24 ساعه على 24 ساعه كاينين حتى المسافرين اللي يجوا بالليل. حنا ما عندناش هنايا لا الحاله ما عندناش هنا لي زوطيل يمشي تماني ويبقى يشرب القهوه حتى تصبح الحال. كاينه شكرا سيدي الرئيس. فالعمليه ديال الاعداد ديال المصاريف كذلك اللي سميتها باش تم الاعداد ديال اعتمادات المصاريف ديال 2016. التصويت اللي غادي يتم باب باب، اذا غادي نقراو الفصول المتعلقه بكل باب. كاين الباب غتلقاوه الاول مثلا 10 هذا لا نظرات او هنايا في الجنب يعني كاين 10 شرحت تما شي الا كان شي زياده نلقاو من يخرجوا نلقاو من يصرفوا، يعني زدنا
زدنا في هذا الارتيكل هذا باش الا كان شي زياده جا قانون تغيير اللي كيغير التعويضات ديال الرئيس والنواب ديالو والمكتب نلقاو يصرفوا. فالمكتب اقترح 140,000 درهم. مصاريف تنقل الرئيس والمستشارين داخل المملكه 40,000 درهم يعني ديبلاسمون ديالهم. مصاريف تامين الاعضاء 10,000 درهم. شراء عتاد صغير للتزيين يعني دوك المسائل الصغيره تاع التزيين تاع الحفلات بحال دوك الرايات الصغار ودوك المسائل الصغيره 20,000 درهم. شراء التحف الفنيه والهدايا لتسليم الجوائز 5,000 درهم. غادي تلاحظوا انه في السنه اللي فاتت 2015 يعني مجموعه ديال الاعتمادات ما كانتش كاينه يعني كانت القسمه فيها 0 درهم. مثلا مقابل هذا اكتراء عتاد الحفلات على اساس انه ممكن المجلس يكري واحد خيمه ولا شي حاجه فيه ينظم شي حفله ولا كراسه ولا بحيث ان الجامع ما عندهاش دوك الاليات هذوك ممكن تنتج الكراء ديالهم باش نخلصهم من هذا الارتيكل هذا ديال اكتراء عتاد الحفلات. شراء التحف الفنيه والهدايا لتسليم الجوائز 5,000 درهم. مصاريف الإقامة والإطعام والاستقبال 20,000 درهم. مصاريف النشاط الثقافي والفني 10,000 درهم. يعني كنهضروا على تعويضات ديال 20,000 درهم، بعد كنبقاو منه كنعوضوا كاين تعويضات مختلفة، تعويضات الأشغال، تعويضات الصندوق، لا التعويضات هادو أي هنا سلسلة. شحال الفصل؟ من المسار اللي كان من قبل، يعني نعطي واحد الجديد. هذا الجديد هذا عطينا انه ندوات ومناظرات اللي من خلالها غادي نعرفوا المنطقه، اللي من خلالها غادي نجيبوا الجديد للمنطقه، نجلبوا الاهتمام بالمنطقه من خلال التنظيم تاع هذه الندوات والمناظرات. فالى تيسرت الامور ونظمناهم بعد على الاقل نلقاو غادي المجلس ولا بالنسبه للاعانه تاع المواطنين مثلا حال الفيضانات حال تاع الحرائق. في الحقيقه حنا ما عندناش وكاله مدنيه بعد الاداره التدابيريه شي مطوش اللي كنضطروه هو تاع المجلس اذا بعض المرات كنلقاو في احراج بعض المطوش مثلا احيانا ما تلقاوش سيتان بالماء انما هي كاين واحد السيتان هنا وكتكون واحد الموطوطون ولا كنمشيو نستعملوها غير تعرف الخواص مثلا نستعملوا فيها. مثلا بعض المرات اللي كتكون عندنا مثلا مناسبات كنسحقوا مثلا لي بارير هما لي بارير ما كانش واخا نطلبوا من العمل عاد يجي واحد الوقيته تاخذ نتاعها ولا بعض العدد اللي استعملناها في المجلس نتاع الدوره تاعكم راه ياخذ الامانه نتاع الشركه الا باقي عندنا واحد 15 رايه ولا لافته غادير هذه الوقيته مره ولا خصها تزول خصها تعوضها بوحده اخرين. هادو بعض البلاد اللي كنلقاو في شي حالات حنا ما كرهناش حتى بالنسبه للعدد الكبير مثلا ما كرهناش كل بلديه تكون عندها واحد لاكغي مثلا الشاحن كنحتاجوها الى واحد الفيضانات ما درناش اجتماعات بالنسبه للفيضانات يقول لك استبعد كل الاليات سواء تاع المجلس البلدي سواء تاع الخواص. غير بالنسبه لهنا اللي عندنا مسائل انه تجيو في الليل السبت الحد وملي نقلبوا على الاليات نلقاو العمال مثلا العمال اللي كيكونوا وبصح وسائل الاعمال ما يكونش عندهم ها موجود الخدامات كاش ما نلقاوهاش. غير هذا اللي كان ممكن باش يكون ان ستور كلها واجب باش نستغلوه على هذه الميزانيه. ولكن على الاقل بعدا غادي نقدروا نسلكم مجموعه من الامور الاجتماعيه والمشاكل الاجتماعيه اللي راها كاينه. فكما لاحظتوا انه مجموعه من الاعتمادات في المجال الاجتماعي ما كانتش من قبل ورصدنا لها واحد المجموعه تاع الميزانيه اللي كما قلنا واخا ضئيله. الا مشينا غير واحد الاطلاله بسيطه الاعانه مثلا المؤسسات الاجتماعيه كان من قبل 10,000 درهم زدنا تقريبا 20,000 درهم يعني رفعنا تقريبا بنسبه 70% الاعتمادات الاعانه تاع المؤسسات. ثم المصاريف نتاع الختانه رأينا ان هذه السنه نديروا واحد المصاريف تاع الختانه ممكن انه يكون ختان جماعي للاطفال اللي غادي تكون تنظيم البلديه فخصنا له تقريبا 5,000 درهم. هو مبلغ ضئيل ولكن كان هي من اجل تكسير الوتيره اللي كانت من قبل. عندنا كذلك مصاريف نقل المرضى للمراكز الاستشفائيه وهذه مهمه جدا 10,000 درهم يعني عندنا مرضى تقريبا كيقطعوا مسافات كبيره يمشيو حتى لوجده يمشيو حتى ما عرف فين باش غادي يداووا في مراكز استشفائيه خاصه بالنسبه للناس اللي ما عندهمش قدره ماليه. فهاد الناس بعدا على الاقل رأينا اننا نديروا لهم واحد التعويض معين غير التنقل يعني هاد 10,000 درهم
غير ديال التنقل تاع هذا الريستورون. وثانيا دابا عندنا غير مشكل مثلا تاع الكلاب الضاله، الا واحد لا قدر الله عنده شي كلب راه خص الاول تعطيو سيروم. هذاك السيروم خص نورمالمون البلديه تكون واحد في الجدار خاصه يكون فيها السيروم اللي الاول ومن بعد تلقاه. اذا هذه الضروره كانت من قبل كان عندهم طبيب، من بعد الضروره الظروف الخاصه ما عرفتش علاش ما يكونش نظن لا تجدد هذه باش يتخلق هذا الكلب. وحتى بالنسبه للكلاب الضاله يقول لك من الاختصاص نتاع البي ام اش، ولو انهم مجموعه تاع المواطن كيستافدوا السلطه المحليه. حنا كنحلوها في الاول كان نورمالمون القنص يجي الجدول يقول ممنوع القنص، انما بطرق انه بالتنسيق مع مختلف المصالح كنديروا هذه الطريقه. يقول لا ستريكنين كنكون يقول لي واحد الاخر يديروا يقول لك ممنوع، انما الطريقه كاين واحد الطريقه خاصه اللي خص يستعملوها وخص نورمالمون البي ام اش والعمال نتاعو وضروري تاع البلديه ديال. اذا هذه الفكره بانه تخلق واحد تاع البي ام اش مصلحه خاصه ويكون وسائل خاصه. انا ماشي عادي يضطروا يمشيو يجيبوا من ناظور ولا زايو ولا واحد مثلا غير بالنسبه لهاد الساعه. قضيه اخرى غير بالنسبه للختان، اذا كان شي حاجه الا كان شي عوامل بحال هذا ضروري خص تنسيق مع مصالح الصحه ضروري، لان البلديه هي عمليه اللي ديرها خصوصا اللي تمس هذه الصحه خص ضروري الجهه الوصيه. صراحه دراسه معمقه اولا، يعني دراسه معمقه علاش؟ بالنسبه للفلاحين خصنا باي طريقه خصنا هاد الدعم، شكون هما اللي خصنا ندعموهم وشنو هي هاد الفلاحه المعينه اللي خصنا ندعموها. بالتالي صراحه دراسه معينه ففي افق الميزانيه المقبله ممكن نرصدوها. وكذلك حتى بالنسبه ممكن الفائض اللي غادي يكون، الفائض اللي غادي يتبرمج في فبراير، ممكن انه اذا كان شي حاجه في هذا الاطار هذا ممكن غادي ندخلوها في هذا الباب نتاع هذه الاعانات. يعني مازال هذا اللي غادي خصنا نخدموا به في 2016، ومازال بالنسبه للدوره نتاع فبراير اللي غادي نناقشوا فيها الفائض فين غادي نبرمجوا الفائض، ممكن انه تكون شي حاجه في هذا الاتجاه. يعني تقريبا هذا بالنسبه لي. تفضلوا الاخوان الا شافوا بانه ممكن نمشيو في هذا الاتجاه تاع اضافه شيء معين نديروا. بالنسبه لتربيه البلاح يكون شرط هذه المكلفه المساعده الدوليه وجاو كامل مع هذا المشروع كان في السعوديه، انما الضروره ما قدروش يخلقوا تعاونيه. انما بالنسبه للارباب قوارب الصيد تقدير يخلقوا تعاونيه، والمشروع اللي جا راس المال راه اختاروا الموقع قدام تاع بوستا تما باش تربيه البلاح على الشكل تاع الوالديه وتخلق التعاونيه في المجال. ولكن كان نقطة مهمة أنه مستقبلا إن شاء الله يعني الذي يأخذ بعد الاعتبار الباب غير في حساب تبين بلا حتى شي حاجه. وكاين الاطفال يعني خاصه حنا غادي نشوفوا يعني الاطفال كاع بنادم كبير يقدر يمشي للبركان ولا يمشي للناظور يمشي يعالج راسو. بالنسبه للطفل الصغير يعني كيكون في واحد الحاله وما كيلقاش غير اللي سواني ما يلقاش اللي يديرهم له. يعني كنتمنى يعني مجلس اعاده النظر في القطاع الصحي. يعني كاين كارقام في الميزانيه يعني غير كتذكير باش بعد مساعده المركز الصحي. هذا ما يعنيش بانه هو فعلا يعني هذه نقطه خصها تدار في دوره في جدول الاعمال تاع الدوره باش غادي نناقشوا المشكل نتاع الصحه ونستدعيو المندوب نتاع الصحه ونستدعيو المسؤولين على القطاع الصحي باش نوضعوهم في امر الواقع في المشكل اللي راه كاين، فبالتالي باش نخرجوا بواحد الصيغه اللي من خلالها نفكوا هذا المشكل. يا اما حنا ماذا بينا يعني اللي كناديو به هو مركز الشفائي انه يكون المستعجلات الى اخره انه يكون، يعني باش نحققوا هذا الشيء راه خصنا تضافر جهود، لا حنا ولا جميع الاعضاء اللي كاينين في المجلس ولا المجتمع المدني باش غادي نوصلوا المعاناه نتاع الناس اللي عندنا هنايا. يعني اذا استطعنا اننا نوصلوا هذه المعاناه تاع هاد الناس فالمؤسسات او المسؤولين على القطاع الصحي هما يتعاونوا معنا ويدبروا معنا ميزانيات، وممكن تكون حتى المساهمات نتاع البلديه انذاك. يعني اذا كانت نيه صادقه فنمشيو في هذا الاتجاه غادي تدار في دوره. وكذلك بالنسبه للقطاع تاع التعليم فيما يخص الثانويه او لا هذو غادي نديروهم في دورات باش غادي نفكوا لهم المشكل بشكل اساسي.